السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد سمير من قناة جو سمارت. النهارده هنتكلم عن المذر بورد بكل تفاصيلها. ليه اتسمت بالاسم ده؟ بتتصنع من إيه؟ وإيه محتوياتها ومكوناتها؟ تابع الفيديو للآخر. اللوحة الأم أو المذر بورد هي اللوحة أو الشريحة المسؤولة عن ربط كل مكونات جهاز الكمبيوتر في مكان واحد بس، سواء كانت الأجزاء دي أجزاء داخلية زي الهارد ديسك أو محركات الأطراف بشكل عام، أو الذاكرة العشوائية أو البروسيسور اللي هو المعالج، أو الأجزاء الخارجية زي الماوس والكيبورد والشاشة. كل ده بيبقى مربوط على اللوحة الأم في مكان واحد بس. بالتالي كده احنا عرفنا ليه اسمها اللوحة الأم. المذر بورد عبارة عن لوحة أو شريحة للدوائر الكهربائية المطبوعة، بتكون مصنوعة من السيليكون وبيكون عليها مسارات من النحاس وأحيانا بتكون مطلية من الذهب، وظيفتها ربط أجزاء البوردة أو الأجزاء الكهربية الملحومة على اللوحة ببعضها، وبتحتوي على مجموعة من النوائل اللي بيتم تسميتها باسم باص لنقل المعلومات والبيانات بين جميع أجزاء البوردة. نتكلم دلوقتي عن أنواع المذر بورد، وناخد أول حاجة النوع الأول اللي هو AT. ده من تصنيع شركة IBM الأمريكية المعروفة في مجال الكمبيوتر. انتشرت ال AT ماذر بورد من 1980 ل 1990، وكانت مشهورة بأنها فيها منافذ أو مقابس داخلية من نوع ISA، بس ما كانتش بتدعم منافذ PCI المعروفة حاليا. وفي منها نسخة مصغرة باسم ميني AT، لكن تحتوي على عدد منافذ أقل، طبعا ده طبقا لصغر حجمها. النوع الثاني اسمه ATX وانتشر من 1996 لحد النهارده، وبيختلف عن الميني AT بأن هي حجمها أصغر شوية، والمكونات الموجودة على البوردة مختلفة بزاوية 90 درجة عن لوحات ميني AT. طبعا ده لتوفير مساحة لتركيب كروت أدابتر كاردز بشكل أحسن، وفي نفس الوقت بيقلل من التكلفة ومن سلاك الطاقة. ومخارج الصوت ومخارج الشاشة بتختلف في لوحات ATX عن لوحات AT، عشان خاطر هم خلوا المنافذ دي متوصلة على البوردة مباشرة لتقليل استخدام الكابلات والأسلاك الكهربائية. عندي بعد كده لوحات NLX، دي ظهرت برضه سنة 1996، وتقريبا مفيش فيها اختلافات واضحة بينها وبين ال ATX سواء في الشكل أو في المواصفات. نتكلم بقى عن مكونات المذر بورد. طبعا عندي أهم حاجة اللوحة نفسها اللي هي المكون الأساسي، والمسارات اللي اتكلمنا عليها من شويه اللي هي مسارات بتبقى من النحاس واحيانا بتكون مطليه من الذهب عشان خاطر تضمن لي توصيل ادق في الكهرباء وفي الحراره. يجي عندي بعد كده السوكت بتاع البروسيسور، ده بيكون عباره عن مربع من البلاستيك او السيليكون. زمان كان بيكون مخرم عشان خاطر يدعم الاسنان او الابر اللي موجوده في البروسيسور، لكن دلوقتي الموضوع اختلف، بقى البروسيسور عليه نقاط توصيل بدل الابر، وبقت البنات او الابر موجوده على السوكت نفسه، مع العلم ان ممكن لسوكت واحد بس انه يدعم مجموعه كامله من البروسيسور. عندي بعد كده شرائح الجسر الشمالي والجسر الجنوبي، مع العلم ان الاسماء دي ما بتعبرش تماما عن اماكن وجود الشرائح دي فين، لكن العلماء ومصممين الكمبيوتر اتفقوا على الاسماء دي. اول حاجه الجسر الشمالي. الجسر الشمالي بيكون دايما موجود قريب من البروسيسور ومن الشقوق اللي اتكلمنا عليها اللي هي منها شقوق AGB، والاي جي بي دي هي الشقوق المخصصه لكروت الشاشه. وظيفه الجسر الشمالي هي نقل البيانات والمعلومات بين المعالج وبين كارت الشاشه وبين ذاكره الوصول العشوائي اللي هي الرام، وبيستخدم في نقل المعلومات حاجه اسمها النقل الامامي اللي هو فرونت سايد باس. والجسر الشمالي معروف محليا باسم شبايه البروسيسور لان هو اقرب حاجه للمعالج. وشريحه الجسر الشمالي دايما بتتميز بوجود مبرد فوقيها لان هي تتعرض لحراره عاليه جدا. عندي بعد كده شريحه الجسر الجنوبي او الساوث شيب، ودي المسؤوله عن ربط المنافذ الخارجيه واجهزه الاخراج والادخال وتبادل المعلومات بينهم. عندي بعد كده شقوق الذاكره العشوائيه او الاماكن المخصصه لتركيب الرام. الشقوق دي في منها انواع كتير جدا، من ضمنها الاس دي رام والار دي رام، والنوعين دول انتهى انتاجهم من زمان. الموجوده عندي دلوقتي الدي دي رام والدي دي رام 1 والدي دي رام 2 والدي دي رام 3 والدي دي رام 4، واحدثهم الدي دي رام 4. طبعا المنافذ الحديثه كلها دلوقتي بتنتج بمنافذ دي دي رام 4، وكل منفذ بيدعم نوعيه معينه من الرامات. يعني الاس دي رام بيدعم نوعيه الاس دي رام من الرامات او من الذاكره العشوائيه، والار دي رام بيدعم برضه نفس النوعيه، والدي دي رام برضه بيدعم نوعيه من الرامات اسمها دي دي رام، وهكذا. وطبعا بتطور الشقوق او الرامات اللي بتركب فيها بشكل عام كان بتطور الرامات نفسها بحيث انها تبقى بسعه اكبر وسرعه اكبر في نفس الوقت. عندي بعد كده الشقوق الاي اس اي اللي اتكلمنا عنها في لوحات الاي تي، دي عباره عن شقوق او منافذ لتركيب كروت خارجيه عليها، لكن مشكلتها انها كانت ضعيفه وبطيئه جدا، كان اقصى تردد ليها 8 ميجا هرتز وعرض 16 بت. منافذ الاي اس اي تقريبا اختفت من الوجود بشكل نهائي. عندي بعد كده كروت البي سي اي اللي هي اختصار كلمه بريفيرال كومبوننت انتركونكت، ودي وظيفتها تركيب الكروت الخارجيه زي كروت اللان وكروت المودم وكروت الوايرلس وكروت الدش وانواع ثانيه كتير جدا. وده مميزاته ان هو اسرع بكتير جدا
من كروت الاي اس اي اللي اختفت لانه كان بيشتغل باقل حاجه تردد 33 ميجا هرتز وعرض 32 بت. عندي بعد كده شقوق الاي جي بي اللي هي اختصار كلمه Accelerated Graphics Board، دي المخصصه لكروت الشاشه. عندي بعد كده شقوق اي دي اي اللي هي اختصار كلمه Intelligent Drive Electronics، وده الخاص بتوصيل محركات الاقراص بشكل عام، سواء كانت محركات اقراص لقراءه السي دي او لقراءه الدي في دي، او كان محرك قرص صلب اللي هو الهارد ديسك. ودي كانت بتشتغل بكابلات داتا عريضه جدا وليها اسنان او بنات كتير، عدد كتير جدا وبحجم كبير، حل مكانها كابلات الساتا اللي هي اختصار كلمه سيريال ادفانسد تكنولوجي اتاش. وكابلات الساتا مميزاتها عن كابلات الداتا ان هي حجمها اصغر، اعطالها ومشاكلها اقل، وفي نفس الوقت بتدي سرعه عاليه وبتوفر مساحه كبيره جدا من الكابلات لان الكابل بتاعها صغير نسبيا مقارنه بكابلات الداتا. عندي بعد كده مقابس اليو اس بي الداخليه، واليو اس بي هي اختصار كلمه يونيفرسال سيريال باس اللي اتطورت بشكل كبير جدا. بدل ما كانت يو اس بي اتطورت ليو اس بي 1.1، وبعد كده اليو اس بي 2، وبعد كده يو اس بي 3 اللي هي اسرع حاجه معروفه دلوقتي في اليو اس بي. وفي عندي لوحه المنافذ الخارجيه اللي هي دايما بتكون في ظهر الجهاز، دي بتتكون من مجموعه من المنافذ. عندي اول منفذين اللي هم البي اس 2، بيكون في واحد منهم باللون البنفسجي بيدعم تركيب الكيبورد او لوحه المفاتيح، والثاني باللون الاخضر ده خاص بالماوس. لكن البي اس 2 منافذهم اختفت في الاجهزه الجديده بشكل كبير جدا، لان معظم انواع الكيبورد والماوس اللي بتنتج حاليا بتشتغل بتقنيه اليو اس بي. ففي الاجهزه الحديثه استبدلوا منافذ البي اس 2 بعدد منافذ يو اس بي اكتر. وفي عندي انواع ثانيه من المنافذ لتوصيل الطبيعات او لاجهزه ثانيه كتير. وفي عندي منافذ اللان ومنافذ الصوت اللي هي خاصه بتركيب السماعات او الميكروفون. كده يبقى فاضل عندي مداخل الطاقه. في مدخلين للطاقه. اول كابل بيكون كبير نسبيا، ده بيكون جاي من الباور سبلاي خاص بتزويد اللوحه الام او المذر بورد بالطاقه الكامله اللي هي محتاجاها. والكابل الثاني بيكون صغير فيه من جوه 4 بنات، ده خاص بتوصيل البروسيسور. يجي عندي بعد كده منافذ الخاصه بالباور، ودي الخاصه بتوصيل ازرار الباور والريستارت ولمبات البيان اللي بتكون موجوده على الكيسه. في منهم لمبه مخصصه للهارد ديسك ولمبه ثانيه مخصصه للجهاز ككل، اللي هي بتكون موجوده على البورده باسم اتش دي دي ليد، او الباور بتاع الجهاز ككل بيكون مكتوب عندي باسم بي دبليو ار ليد. اما بقى الخاص بتوصيل زرار الباور بيكون مكتوب جنبه بي دبليو ار، والخاص بتوصيل زرار الريستارت بيكون مكتوب جنبه ار اي اس، اختصار لكلمه باور واختصار لكلمه ريستارت. يتبقى عندي نظام التشغيل الخاص بالبورده او البايوس، وده اختصار كلمه بيزك انبوت اوتبوت سيستم. البايوس باختصار هو البرنامج المسؤول عن اداره اللوحه الام، بيكون دايما موجود على ذاكره داخليه موجوده على اللوحه الام نفسها، بتبقى ذاكره للقراءه فقط معروفه باسم ريد اونلي ميموري، والذاكره دي غير مخصصه لحفظ البيانات او للكتابه. عشان كده بيكون في حجر البطاريه موجود على البورده، بيكون وظيفته حفظ البيانات الاعدادات اللي انت عملتها على البايوس. ومجرد ما بتشيل الحجر ده وبتستنى شويه، كل الشحنات الكهربائيه المخزن فيها البيانات بتاعتك بتتمسح. يعني انا عشان اعمل اعاده ضبط مصنع البورده، كل اللي انا عليا ان انا اعمله بشيل حجر البطاريه واستنى 10 ثواني بالظبط، هلاقي البرنامج بتاع البايوس اتعمل له فاكتوري ريست، او بمعنى اصح ضبط مصنع. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. في الحلقه اللي جايه هنتكلم عن المعالج او البروسيسور بكل تفاصيله. ايه هو المعالج وبيتكون من ايه ومعطياته الداخليه ووظيفته ايه بالظبط. لو عجبك الفيديو دوس لايك، ولو اول مره بتتابعنا اشترك في القناه وفعل زرار الجرس عشان تشوف كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.